السلام عليكم بنات، كي نتوما؟ لاباس عليكم؟ رمضان مبارك سعيد. غبرت عليكم صراحه، كنت عيانه شويه، غير الصوت ديالي يبين لكم. المهم ما شاركش معكم بزاف ديال الحوايج، صورتهم وقلت خليهم حتى نولي لاباس ونشارككم معاهم. المهم البنات، هذا الفيديو هذا كان صورته قبل رمضان بشي يومين بحال هكاك. صيفطات ليا حماتي هادشي هذا مصاوب مقاد، ما شاء الله عليها، الله يحفظها. وصيفطات ليا حقي من التمر كما كتشوفوا، paquet ديال التمر ديال 2 كيلو. صيفطات ليا جلبانه منقيه، الفول، كاع داكشي منقي. بصراحة كانت بحكم انني صراحه، وشوفوا القمحه البنات، صيفطات ليا هاد القمح هذا راه على يديها، هي اللي منقياه وزعما ديال الطاحونه وداكشي. كيعجبني الزرع ديالها، كنقول لها ديما صيفطي ليا حقي من القمح وصافي. صيفطات ليا القمح والتمر وصيفطات ليا حتى الشباكيه، الله يعطيها الصحه، مصوباها بيديها. راه عندي صيفطات ليا واحد السطيل كبير، هذه غير soupière ناقصه فيها باش كنبقى نحط هكا كتجيني سهله، اما صيفطات ليا واحد السطيل كبير. بصراحة الشباكيه ديالها لا يعلى عليها. وهذا الزيت البلديه، صيفطات ليا حتى هي 2 يترو ديال الزيت البلديه، لحقاش هما عندهم الزيت زوينه، كيجيبوها من وزان وكيطحنوها على يديهم بالزيتون، كيطحنوها على يديهم. داكشي علاش à chaque fois كنبقى نقولها صيفط ليا شوية زيت البلدية وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، غير سمحوا لي على الصوت، راه vraiment البنات رانا ما عرفتش، راكم عارفين déjà مع البرد الجو بدا كيتبدل، وثاني حاجة مع l'école اللي خدامه فيها، راكم عارفين مع الوليدات والغوت وهذا، ما كان الصوت مبقاش بغى يرجع. دابا راه تقريبا شي 3 mois الصوت ديما بحال هكا. ايوا ماشي مشكل، خصني ندير عرق الصوص. ايوا ماشي مشكل. والمهم كيف ما كتشوفوا في الفيديو، حاولت نهضر لكم في المونتاج حيت كانت انصاف راه العشيوه دايرة الكوكوط كتصفر، داك الشيء علاش. هو المهم حيدت هذا الصوت ديال الفيديو، قلت غنهضر لكم في المونتاج. كما شفتوا في الفيديو راه كتصيفطات ليا حتى إبلي، كيعجبني إبلي، صيفطاتو ليا حتى هو. صيفطات ليا إبلي وصيفطات ليا داك اللي في دوك les boîtes، هذاك واحد النوع ديال واحد الروز غزال حتى هو كتصاوب بوحدها. والمهم هنا كما كتشوفوا في الفيديو دازت ماما واختي، بحكم déjà ماما واختي راه déjà جاو عندي. كما شفتوا اللي متبع قناة انصاف فلوغ راه غادي يكون عارف les détails ديال les détails، حيت انا ما كنكونش مساليه مع الخدمه، ما كنشاركش معكم كلشي. اللي بغى les détails راه انصاف كتصور ما شاء الله كلشي، دخلوا القناة ديالها. المهم بالنسبة لماما واختي déjà راه معايا، ملي مشيت انا في العطلة الجديدة جاو معايا القنيطره، ما شاركتش معكم انهم جاو انه ما ساليتش، جاو معايا وداك الشيء باش يدوزوا معايا رمضان ان شاء الله. المهم كما شفتوا في الفيديو داس ماما حضرات لينا داك الشيء قبل رمضان باش نديروه في الفريغو، البطبوط معمر، مليويات صغيورين، البريوات، كلشي صراحة وجدوه. كما كتشوفوا هنايا كتوجد لنا مليويات صغيورين، هذه الطريقة ديال ماما الغزالة اللي vraiment كيجي واحد الملوي ديالها كيشهي كيحمق، كيجي زويون. انا ما عجبتهاش في الاخر، باغا طريقتي التقليديه. انصاف صراحة قالت لك شوفوا تبارك الله راه خرجوا بزاف، quantité كبيره، شوفوا كيفاش داير، راه ما شاء الله من الداخل. ولكن ماما قالت لك لا، بغات الطريقة ديالها التقليديه، غير انصاف اللي insistات عليها، قالت لها لا نديروها الطريقة هذه ساهله وصافي. ولكن صراحة جا زوين كما كتشوفوا في الفيديو، راه كيبان vraiment ملوي غزال، واخا انا راه ما غاديش ناكلو، راه غير راجلي وبنتي، راكم عارفين اختكم مع الريجيم والزبده ما يمكنش، ما كيتلاقاوش الزبدة والريجيم وصافي. المهم داروا المليويات، دابا غادي ندوزو هنايا باش يصوبوا البطبوط. ضروري رمضان راه ما يمكنش دوزي رمضان بلا ما يكون عندك des mini بطبوط، لانه كيجي vraiment ساهل، surtout الناس اللي خدامين، غير يعني دغيا كيجبدوه هكا من الفريغو داكشي وكيعمروه. كما شفتوا الطريقة هكا ماما كتسرح البطبوطه كبيرة وعاد كتبدا تقطع في des mini بطبوط العادي، يعني الطريقة المتداوله. وصافي وجدوا هاد البطيبيطات هادو، جا ما شاء الله كيشهي وخرج واحد الكمية اللي هي كبيره. هكا ماما غادي ديرو في السلوفان، غادي دير لنا كل quantité اللي غنحتاجو، غديرها في السلوفان وديرها في فريغو باش الوقيته اللي بغينا نجبدو كنجبدو. المهم هادو راه من بين التحضيرات البنات، راه ما كاينش شي دار مغربية اللي ما وجداتش الملاوي والبطبوط وكاع هادشي وجداتو. وهنايا البنات كما كتشوفوا دازت انصاف قطعات صدر ديال الدجاج، صوطاتو في مقيله. هنا غادي تعمر به البريوات. كما شفتوا استعملت البهارات ديال الطاكوس حيت vraiment كيعطي واحد المذاق زوين، surtout انني انا دايرة الريجيم، يعني ما غاديش ناكل البزار، ما غناكل شحال من حاجه. داكشي علاش انصاف حاولت دير هاد العمارة هادي شوية فيها الريجيم على وديتي انا. وصافي كما شفتوا ضافت الشعرية الصينيه، دارت باكية كبيرة الشعرية ديال الروز ماشي الاخرى العاديه. صافي وخدينا هنايا كيلو ديال الورقة ديال البسطيله، عاد عاوتاني زدنا من بعد، المهم كيلو درنا البريوات، درنا les cigares ديال البطاطا والبريوات معمرين بصدر الدجاج و vermicelle بجوجهم. الصوت شنو دار ليا، صافي مشى مره. وكما شفتوا راه معكات ديك البطاطا مع الفخوماج، صوبت هنايا الحشوه الاخرى بال vermicelle والدجاج. المهم اللي intéressé مزيان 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 يدخل لقناه انصاف فلوغ، وديك الساعات غادي يشوف les détails ديالها باش صوباتهم. انا خديت لكم غير لقطات. المهم كما شفتوا دابا راه وجدوهم هنايا وغادي يديروهم ليا في ال frigo، les cigares والبريوات بجوج بيهم، اللي بالبطاطا والفخوماج واللي بالدجاج وال vermicelle. وصافي كما شفتوا راه ستفوهم هكا في هاد البلايصات هادو. واخا صراحة قالت لي انصاف ما عجبتهاش الورقه، واخا حنا مشينا زعما وقفنا على السيد حتى صوبها مزيان وداك الشيء، ولكن قالت لك ما عجبتهاش 100% الورقه، ولكن انا كتبان ليا مزيانه الصراحه. والمهم وخدينا الفخيز كما شفتوا من الخبازه، صراحة عندهم ثمن ناقص ديال الفخيز، احسن حاجة كاينه في قنيطره هي الفخيز، زافتي ديال 6 دراهم. المهم خدينا quantité كبيرة ودارتها ماما في قطعاتها غسلاتها درتها في فريغو حتى هي. هنا كما شفتوا بغيت نشارك معكم بريوات منين طابو، جاو vraiment فنين، وان شاء الله غادي نشارك معكم الطبلة ديال الفطور المرة الجاية على حقه وطريقه. خليكم معايا، يلا بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو جاي مع الطبيله الفطور ان شاء.